Maqra kuai rabillah tu aidi sentumi doko rabillah tu, baka aidi sebetumi lama tu. Awal waldun tinari, suratul billah nisito hidup dalam sheikh. أبو حسين تقصد لفظك اليوم كما مليسا فريم يجود الرجل كما مشركين كواجد سنة تفاقون شورت فيسوا رسول الله إلهات يجري رافقت ورسول الله يرسينت وركنا ديم دوت وركنا ديزوت وانسين سورة دين بالله يسير على الشيخ ورى توحيد بالله يسير على الشيخ يعني حقا استحقاقه حق استحقاق من اللي مريض جنان نبينا إبراهيم أبو التوحيد أباكم ربي وديا ربي نفسك غير أن تفكر ممكن إنهملا ولقد حقيقاتنا كنف إبراهيم نبينا إبراهيم كن رشده فنوكيسات النف من قبل أمبيوت كنتم درات تساكرنا نبي محمد درات أمبيوت كنتم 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 درات هنون کی تجن نبی اللہ ابراہیم هنون کی صادق کا اتریچے نریو صادق کا فطرات کے جرا ابا آج ورکن دستی گیچائی وکننا نتائی من ابراہیم سن عالمین ورزیک سامرت زبین دار جنانون کی دن تجنن بیتریت تجنن هنون کی سنی سمن اسن نبی بیدوگا مجھے دوستی کے سربو ہم کی سنی بھی الله أعلم حيث يجعل رسالته فبين ذي كان يريد بسان الله نكيلته إن ذي كتبت فيه فنوكي يقول نبي الله إبراهيم الشيخ هو موسى بالجو جد هو عارون بالجسد جد ليس لغدق بني إسرائيل كان أنبياء بني إسرائيل بالجسد جد كان إسرائيل تنوكي جديد إذ وقت يمون ينقال إليه هي فيه أباساتهم آخري لليل وقومه وصفاته الكنعانيين ما هذه التماثيل ما المصور لكم مالك بشار الأمان التي أنتم لها عاكفون حيث يفيد عزت وعبادات في سنة تقدر حيث تضرع خشوعي وأنتم المسلمين في سماني قالوا والروان النير هذا قال له قومه لمالك ينفر في ذلك قالوا والروانبين وجدنا آباءنا أبوتيتين من لا ركب لها للأسنا معابدين أبوتيتين فإبادة سنم في جنال كعرب ذو ركب إبادتنا ولفقد انفون أباكين من لا ركب أباكين من لا أباسار لا ركب قال الإنسان لا ركب ونوى عن كريب يا سميتي وعن سلفا ومثلا وعن الدبر في المعنى أكيد فقوة بولتني تلتي له ولذا لبقى أبان رأي قصر منين أبان كيرنا لي أباسا رأي قصر ونوان فريد جمالي وان كليب الله واتين قال نبي وان لي لقد كنتم نساتا أنتم سني وأباؤكم أبوتين تيسر في ضلال بدي شجرتا مبين بين ضلال ودين تيسني نبي سني نجي تنقابلو جيسني ورعابدي فكبرين لي بدي أدين ولنجرتا ما ونكم ما أنزل الله من سلطان إلا هي مجرد الأسماء وخمة كيف انجل ونكنا في قانقة إبعالاني سنين حقي نمو كان أبو جنة كرابد ربي لك جلاء والتنم كان عابد قالوا والروانبين جئتنا بالحق أنت جئت بالحق سوى انجرات اللبس أسئبهم بانك نمس أمنت من اللاعبين بلغت من اللاعبين وفتوى رغبة قربا كنت بالسابق كان السماء سر ما أبع سناب الدليل سيتون أبوتين سناب الدين سيتون أقوى عن مخلوقات الجرامة كلا أبو يخوص مشيك أبو ما سنونك قالوا عن النت بل حقيقة عندي فيه حقيقة وأنني كلمة حبكم بعبادات الآخر حب السماوات والأرض الشيء كما لقين الرب في عبادات الآخر الذي معبود فضرهن أشياء دي لما غير بيتنوم التوم لبون وأنا الليل على ذلك أكثر من سنة مجلسني من الشاهدين ولما ركب بعض ربي فكه فإنك قتل بعض التوم فإنكم لقوم عبادان جميع السنين نزلي اتمركبت وتالله
يدني ربي تين كرد لكن دمنا مل مدافع ده مل مدافع أصنابكم وكم كل دابني عبدان كنيدا مكمل تكمل هاي سندرا مدلل شون بعدان تولوا مدبرين هذه سندرا الكريم يجيب كم تكرامات كولا جنني يجيب فاستنا ما يسمى أحسن لنا خال جعلوا نبي الله إبراهيم السلام كله كان ينبت هذا الشيخ فصلوا لنا ولا كنير لهم فنمشي إلى بدا ملك فنمشي إلى بدا جل جلاله لعلهم يرفعون الجمع إليه إلى الكل يرجعون عبد الله سنسين بدا الجماعة يورات إن جوان الزا يفتح ولم يجري أكن وعدت يزول دور تزول بدا تلقي قالوا ورد الجلوان من فعل هذا كنت جيت نبدأ كنت إلى أسوان شك بآليتنا فنمشي لكن أنت جيتني فجأة إنه يمسكم كوجين الزعبات لمن الظالمين والجنة من الجلة وكيف كان الجلة دفق الجدات سيدنا منهم كيف نمسني قالوا والروانيين وعفان الله كيف تكفني عنا عندكين فتنم كيما تقلقين خير كلهم سيلة نفاني خط وكيف كنفاني مخارجة إذا آسوا إذا بجبت قربا كيما تقلقين يقال له قربا الذي هو نفسه مكتسم بيبنه إبراهيم الأمين قربا كيما كنفاني قبل لي مخان إبراهيم لك هم قدوا قولين بيت هم أفان ساكي خطقين مخان نمسني بيتي أمسني اللي إبراهيم الأمين جارسك خروب بازا مكير كان لك خساران يتقديها قالوا والروان إني رئيسي همروتي فرموا الإنجل فأتوا به على أعين الناس وان سيتين زيني ذكبه لما دران كوتا كوتيني لذابا فعلوا ممتقي كوان ذلك ما يشهدون فنكي تمركتي ذا بل بدي مركتي خبريتي يوم خبرني بيجا بنمي دبس مديد بنمي لنرتم كيسات تقباتي وجاني يترسل مرجبات توجد وجاني في زندبت نمدقى إفات توجد خلقين أغتا أرغتات توليين ملتا مركتيجي وتربتا وجي سالو لين ينقبنا مدافول بيا دران نبري وجا الله يدين نبري قالوا والروان دين أأنت فعلتا سينمي وجيتا نكت هذا بآلهتنا أكم من نجير كجت أمساكنا سيقبلي ليش ونفتش يا إبراهيم وستك من ذلك أنجي مكينك وأنه عابد قبلي ليش ست حالت دي سنكر جيسة ستك أنجي كمسي قال لنا إبراهيم وانين بل فعلا تألي هو وأنت تشير جيسة نقابة واني تتش كبيرهم هذا بدأتي كانت تجيسة نجا خبت فسلوهم مكينك سنقابة إن كانوا ينطقون بشين ورسلين دبتو بمكين تجنبان سقافتا اگر تقدا قدبه شيخين تسنگر مسيري دارا بانگا خاچه رزاقب كاننا وفيال أوبار تدكا سنان نولي وخوضت خود كنددا تنافو فيالا نيجا هم دقرار فرمي سيئته خيجون كر ورسلين دبتو بمكين تسوقافتا ريدكو بسلما حيرو لا وريد رجعوا إلى أنفسهم سمجرات ديبي حديثة نديبي وكم ترى الراسي ما هيبة اللهود انسمس الفتو ولي اللفلال فقالوا رواء ولي يلت أساسا بحرسل اللفبو بدني إنكم أنتم الظالمون ورن سنت جل من جلانوني ورن كنوان كنغابا عربان جانا گیا وان كنم كنانب ورن نتو كنانجب والخراحة في رب زين من تريد منك على روزين فخرب سر راستان رلات بخاف فتيه لقد علمت أتون بك ما هؤلاء ينطقون هذا نكيب سبوان دبني أتون بك جبرائيل يشينون دبتون ومقافن اللي أتو درانون بك أقول نكيب نكون دبت يوكل هواني شيدو شمالي أكون متسين ورب مالي أكون مبرت سيفن مالي يا قال نبي والدين أفتعبدون سبع عبادة شيء بجر تني كرتني من دون الله ربهم كرت ما لا ينفعكم شيئا وهو مع سليمان
جلبنا إن بين سنين يدين ولا يضركم ما بين سنين وسنعبدوا ربدا أفل لكم أجاب سنيتي أمينة سنيتي كي سنجي سنيتي قبطت كي سيبوا ما سنين كما كوما سنزان قور ولما تعبدون ما لفعابدا من دون الله ربهم كنوانك أفلا تعقلون سوى سنين قلني وني سنتمت قالوا والروان إني لا وساري لك فنجي نجيت لو بتلمم حرقوه بباتي الله تراتني باسا وانصروا آلهتكم وانظري سنعبدني خلشا أكدا سابوات وانكيزني وخفدا إن كنتم فاعلين سنوا فاعلين التمالين تكدني وسنونا مفاعلين دي على باون تينينا مؤمنان تكوه وانكيزن كاتشا قرباك بباتينا إبراهيم مدى برتيني تيري خلشا تيري كنين كيزن لنوالت بهيمي تيري قلنا وانوين يا نار إبدخانين لتوبة رب إبد كوني تي بردن خبن تيدنين وسلام النبي الله سرار بتيدنين خبنا مسلم نمونيا إنسان من دخ أودنا من قبل فنو إسني جو تيدنين خبنا فسلما أودي جو جرات تيدنين إبراهيم الرد وارادوا به كيدا والرساني ملمام تلقي سنكت بدقيب وفتقب فجعلناه من تشريك بقروب ساعتون قروب سيزون الأكثرين قولكين لقبني أكثرين تيتاني نرغتين تشريك بدقنا بياغتي تفسيزين يسر ببدو قولمين متعلم من قبتي فريتك سار لهم وجي سيتي وخلصتي وقت يكتبها سنكانت ويتنعم نبي الله إبراهيم بيدي ثانية قول قمرشي ولقد آتينانا كننيف إبراهيم نبي الله إبراهيم كنني رشده أنون كيسا كننيف من قبلو نبي هارون نبي نكان نبي موسى نبي هارون جلالك كننيف إذا كان دو سورة دي تنو موسى نبي هارون ترمرتني دي كيساني بهي كيسا تكار رأيشي كنور حاجان دي ديبيني منجر إنانا الدبابة دو قولي من أيدي للماني كيسور لماني لا شيء هاروني الذي منصوري موسى من عمران درد هنون كي إبراهيم كنن وكنا نناسان به إبراهيم هنون كي تغنن عالمين إن بيكنا بيكنا تغنن إما لي هداية هنون كي نبي نميدي حقي إما لي بتنافي تغنن إذ وقت هنون قال لي أباساتينك وقومي تلكيسة كيسة قلتينك ما هذه تماثيل مالك وني سر عبدا كبشالي كنا لا تبي تقومي كده رباطة من توقع غري ده غري بالله غري مقرن غري ماركي دلالش رباطة من توقع ورزاني ديج ما هذه التماثيل ما البشالي كل كسور الدين لنا ما غب أن التي برمثيل أنتم لها إسا عاكفون عبادات إريكي تمال ونقول مكيفون كيسان عبادات إريكي إبدت كيسان عبادات غرقرين كل كيسان غرقرين بان رجل كيسان غرقرين كان كمال ونقولين قالوا والروان النيت إنك سؤالي يقول كل لا الجواب وجدنا ضعنا ببوتيتين إذا دخل لها أصنام تيلتنا حافظين الشعاب إذا دخلنا بوتيتين إذا رقم نجيستن وأصنام تيلتنا نعابد إذا وجن كنغرتا وانقل كنا ديرم نتغرق إنسان كنغرتا وجيده موجر كنغرتا بوتيتين إذا دخل مكين كنا قلم دوشة وانو خبت وجر كد وانو بوتيتين إذا سرق خبت بوتيتين نقدبر نولي نكنو مجد ملي ونتكنو يالابان انجر جغلين تنين مقوم كنان تجر نؤمن ستوجر كنان لي تجر نولي وانكي نكي يالانبار قال نبغي واندر لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين هنوني أي سنوني أنت نتغادق هيا كل كيساتي ولد مبين كيساب كل كيسات لنرمي رب اللهوات لقد كنتم لا تاتني سنين مجلسا أنتم سنيقنا وآباؤكم أبوتين تيسن تيسن قدل تلين في ضلال بدي كيك جلسا مبين بين الضلال بدين تيسن اللي نسان تدي وأن تسر مرمرسان قباتيف وأما ستان كيك جلسو مجلسا بدير جلسا قالوا جارة ليه وانا تشيك اگر تمام كمينو بطل لو كان بس لما كوبات شاتي دي كوات تكمني اجئتنا بالحق اسو قربات اغان نقطوك وانا شتت اغاتي انتنا مش امنت من اللاعبين نفتون تبتا كنونت سرات اغاما سرات اب قرباكي ونكم كاتت حقيقمت تكتت كنو بدي جرى بوتين تين بدي جرتنا مش اتلين نوك خوشتا اگر تا خوصمات ابا نوعی سنت
لا تدسوا قال بل ربكم حقيقة وانا نتنين بدي جرتان ربي كيسا رب السماوات والأرض سمدين لك ربي قدوم ربي كيسا ربي انتنى ربي يوم الذي معبود كيف درهن أكني سواليدو السنت عبادة سندغب وأنا عن الليل على ذلكم تقوم ما تسني قوماتي سسندت من الشاهدين ورد مركب وكيج أدني تقو كيني الكوب كيني لفوم أجيس الله عابدا أدني ترباتني تكتشفت كان انتهي حتى كلفا كان انتهي كانت بركتي تزنيبي ربي حقيقة سنتي مرمق الدبيع وتالله ودني ربي تيني سنيك كده تأكيد الناس نامكتب أجمل التميلا كان بتاعسن غورو مكين كيسنك الكند بسلم ديرم عيد الكند بثنين أبوات وريد دين ديبت ودين أبان إن دي مايه ريالي نكروف تقوت تبرني نيدي أنا عيد دي دان لماما ديرم دي يقول اترابا ديمي اجا لفتير دي اتدي عيد دي تبان كان لدي اديكوف تنتين دي لفداي اجا لفداي يو بسلم نيدوكوف يلد كسلا والكودة تبين أرقال الله شكر ذا نواسي كولين دي يلاقين الله من شو سودة إذا يوري لا لي بيامني أنا مقدر كيشا سمح الله جيبي بين سندي دي سنيرها وريلين فقر يستقل نعيبكم كيف كان دركاية بركة ساق نولي ألا إلي وجهت تقدمي نقدر بركات السلطان فورنا نوعي تموت بركة فانتنين نقاية كونكو تشيسات قوة نيني وانتم لا ممكن كان بركة يسري إلى عيدي كان إني لنولي قد جيبيه لا فانا ما يسنا ما فا هيك ميني وكتر شيء جبل خلي دي مشيرة ما والله إلا تقدر الناس نامكم بعد أن تولوا مدبرين لين تبين ورمات تبين لا تغرسا واللي بعدي سريد دي تسنت تقول تقلتني من اللي مال السيرة ممكن تسنت أركا سنقولوا وانا اللي سنت الله بدي سنفوزر كي يلا كتنيبو خفاتا ديت أجا والرامبيس أقرأ سفقوا سيفت خرامين تاب يشوف كاسلا كفوده أجا تقلتني من دبتت ممكن كان بس لما يندو بتين مالكم لا تندقوا أنا دبتين أنا ما واسن دعوتو جرا ما وانا يلا هذا وبرك الزنين ده إذا كان سلادن إذا كنا ما سلادن إذا تكنت لادن ما ندو بتين سنين دبتو جرا وان خلنا بركة زمان بركات الزنين لا تبينوا أنت ما تي مال مكو بركة مال مكو ما ندو بت أنا تجي ده سنكا بعدين لما تجي كارا غوري خرط سلوا بس لا بس يرجع كاتان لفور كفور بسيني بتري لبا جيني ده لا غور بس سلوا سوى إنجاز ما يصح قدام ده بقى كنا إيه تكشكنا تقرأ تفنتي في دول تيجي وده تاني أجل كان يبقى إلى ما ممكن كسبة تكسبة أجل أنت أنا تيجي تيجي ترابط يو أنا يدي كان مكوشيته وان تاتة وان تبتة وري أشيء الدنيا والله تنقول أنا وجاسو نخرج قدا مسلم كيلين كان كيس كيسو كورني بركات في رفوع سن سكري بركاتان ياتني لكن أشيء كذا لنيون أمي الباب فتشة كسر نو بدأ من آساني فرتهم مغرق كنتي كده سندسا كيسو مصيبان تلين كرميرو فالفل كمان كميدا ما تكنت أنتي الدين دخيل أنت كنت ما يصير زوجة يالو سكالا تبدأ من تيران غربا كي ما تقدر كمال يصير أبدا ممكن كا ورون سنين تيان ما لنا ما حرب نمدي بين فكر ما خال إبراهيم هذا إبراهيم نا بربادري بدي أباتو خرامك وجل يا مني ودين مني أبو سرير تلقين كله ما عبودن ده ماذا تعبدون أيف كت آلية تندور لا يتريدون تك برباد ده كبكم كنا هون أراكم داخلنا من رجال جبل tapi kita kadang kata ni antani seni jampu kubiru wal terima mati ujiyo mantan arah apa seni dalam red kalla ila cidanna mal milaksa kan istimila asasna makum mungkin kesankan بعدان تولوا من اللي يجي جنة تولين يعني ذا خبطوا وجا سنجر جلسن متبرين حال سندوق جلسن عيدي جزن ووشي جزن فجعلوا نبي الله إبراهيم تو كسنام تلي تانجوزادا وبعتك أتبته أغرت أتت بربورية وأنت كل نمبر إلا كبير الله جد ورا الله إذا كذا بسرعة شيء يصير جد بس فهم شيء تعرف تيلو كنج الله الأمر زين وعلّه مغالي وانا الجماعة
إليه إلى الكبير يرجع هذه في مدة كتير كلا قد جاءت ترجع له مدة كان لا تقول حجة تبع كان يلا يكمل شيء مدة كان شيء كده من يدوب سيدو كلهم يكلين دوبت كانوا بعده نتوب بعد لك يشيلوا في الروضة بعده ونو في الروضة بس لا وروتي يو أسمع جن ترى كنا كمان تراقوه ما كنا سنين دوبت وريوني بابري بينو أهلنا الله وانا كانوا عندهم بساتي بلي زانو وانا مودو بيجوا رأبن بابري بيلين بيرنجي أقوم تندي تروح الروضة كده نفسي تسلي ودي تروح دلوا الروضة تندي وما سنسيبهم تموك قالوا من فعل هذا إن تجيت نجت من فعل إن تجادت أفعل لا داول وعم بيأمر متعاقا إن تجد بأليتنا ربي ليش سميت رب ما يتابع التغرب ربي ليش كان يتكنوا راتس إنه نجيت الخبر لمن الظالمين ورنفتي سدل كجبات قالوا والروان النت وليك خريبك ذيك بكام سمعنا عندك ورد النبوت بطن نم كلمة لدك فيذكرهم إسيلة أنفاني قم مكين كينك فمكين كم مخاقوا تقدم فإنما خالته وكندت وقالوا له نمسل لوان دنين إبراهيم دنين مخاسة قالوا ورسل كالاك وان النت نمرود يقولوا بزاق فأتوا به قد تميس فرق نجروا خبا وما أسرى نبوت على أعين الناس قلنا ما درنا نبوت ولا نميس والفرق هيك نميس والإندقات كنميس والإندابين دين سنين أدوبني لعلهم خلقي لوان كيسا أرجما يشهدون بسين سهركتبات الترجم هو مرتب تدري نتدقدقوا تجير خبر هو خبر يوران كلالا قريبو هو صندوق قال سنوات خبر ده وريه ما ميلم تسمعي ورثنا سووا وبد إلى أختي أفلاد نكيرم تلا تجاتان قربانك مرتب الله رجب بعد قالوا وروان لنا أنت فعلت ست وجهتي سكبت سمي داخل هذا بآلهتنا أكل نمت جير كنت كتنفع سيقبلي لك إن كنت يا إبراهيم هو ستكنت تيرني إبراهيم ستكنت لك إن يجب قال نو إبراهيم وانا وسولا نبرا جواب بل فعله وأنو جيتا قبت كبيرهم هذا مدى شكت أقراني دي كانت جيتا فاسألوهم ممكن كيسنوا وقافتها والدي بذا إن كانوا ينطقون وسيور درو ما قد دبتو أرنبت دبتو وسيدر ما ورد دبتو ما يدبزا نيوه إقافة إنت سنجة تفسير الله دعات ولو غفر رودا إسانيت لو خبت تريد اللي ناس سنمت إسانتي ماتو دبتة لم كان نججر نوال ججر نقر قرأت لما باسدو فرجعوا إلى أنفسهم ورمنا متوفيد بيبي ونقنوا خلت ولكن يقولوا أنا كبير يسخر وان دبت يسواه قرانا ما وما انخمن برجي قالوا الرواء ولين دقالشا إنكم أنتم الظالم إسرون نمجلانو ذا فتن ريو سنو ذا كرايو مكسر سماني ذا غريب لإن قابتت ذا فتن تنتو لان قفل إسنتو ورجلا تنو عيسى لإسقابتت إجا خراس تنين بد قالوا سيدانا كيف جرامتي نفس أمارة برسوي كيف جرامتي ثم نكسوا على رؤوسهم مثلا لغرب وسد استحياء عندي سيدنا إبراهيم رك الله بلال يو كم مستحدي ريفوسين الدين دوب دوبيره ودوبتين تانغر كالكي هيفو يوم إسلاما نجلا أته جلو مسام فالمسام نجلا يوم نقرأ كذا نبي لسيني نراجع كمسك تبينا تنانغباتا ثم نكسوا على رؤوسهم متاسي قرقلسل لقد علمت وجاء متان الرجل فعلكين قبت وانا تبيدن لقد علمت توم بين وانو بيكتو ما هؤلاء ينطقون اقول قوه دبه تيله ان بي وسين دبه لما الله ابراهيم رغبت ابراهيم تلابدي ربوده قال افتعبدون ان عبدني من دون الله ربكم كذا ما لا ينفعكم شيئا وهو ما يسمى كبن أدنى نفس تيزيد كباب سنين كبتون دندي كان عبدا ولا يضركم أدنى ضر لي إذا جدي سنين تبون إن دندي وهو ما سنين كتون دندي وهو ما سنين بون دندي كان عبدني أفل لكم إيه جو أفل لكم ونجي سنين أفل لكم أمننا فجأت كيف ولما تعبدون من دون الله سنين وريد ربكم كانت عبدا والوانا جوابتا أفلا تعقلوا شوائي سنين قلت وأني سنقت في سنين
قالوا والروان حرقوه دبكة تارسية يفيدك الله ركاه واسأل عنه قبا ما يقولوا ربي لك سنقرر رغبة دوي تسلق سبا الليزي حرقوه حتى تقطع أوصال قبا بقى متكالن ذكر استفد واسروا آلهتكم أكنا ربي كيسني وخبدا إن كنتم يوسنون تاتري فاعلين وروان دبتوش يوسن تادا سنت ونيسن دبتن انتاني يوسن وروان دبتوش فتسو جمع جرير يجيتان قبتني تري قرآن كان جمسا قرآن كان جينا جمساني وولا اللي تنتو إيمان تقرآن جبت بس يوم كيسة سيكا جمسا أدقرباك يجيكا نافج وكم كان قرآن كنا روديا ميو قرآن كنا نافج قرآن دقدين سدي كبيرين قبان جمسا قرآن قال امتحانا يوم يلا مول قرآن لافج يوفي قرآن لال سوري ده كفوت مرة وصفت قرآن كان بقوله في التجارة مونا قدو اگر ساعت سکوری ہم مونا تجارة قمتوني اکا تجارة نی قرآن اتکال اللہ و قرآن تجفزن دکتور تو بھی تم بوسن وانو بیتو بھی تم بوسن وانو بیتو بھی تم بوسن موفنی جد تو کامل تبسنی وجیلا بیتے ہوئے اگر نیم گبائی ہوئے ابراہیم برسی ساتھی وان ستو کل وین امیر گئے گی بتکلت دربت یو تکن اتقب سیسنی رہے اذا بیتکاید کلا تم مانتنا قرآن کے ابتگیت آئے مانتن قرآن کام بل یو تم آری آنا في بدي بوباي سماي سنتبه لا دري بودا شريك كايني تدربر اگر ان کے پوچھ رہا ہوں بدعت ریاض دا دوالي خلاف نو ابراهيم دا نے دري بھی کايني کے قبول خلاف وجان کے قبول خلائق تین سور سمن تلم خلائق تجيزا والريت كل سجدوا بقيت ثم سدوا لين سدوا ورابع سدوا جميع الخلائق دي ونربهم كان ظننا ابراهيم وسيق بنو ان كلين سركاها كلين جل الكريم لكن كلين سركا كركر في البلدو فكل ام تبع دي بخير كاغب ام تسرك وسيد وغزبك تقول لنا غير سير هذا ام أنا فريا من بيتني هذا أنا أنت لو كيف عبدو جرتا كتكير كان عبدو جرولتيس الله إليه يو نير تنكيس أمينا أم بعثني وني منودا لا تبي أغر غريدا نوني خلقي سنمنا إبراهيم كالجني وني نتالو قاجو كان جلالك وذا وني متالو قاجو أتنا دك وركا كان يقول كان جلال تتبو بنا إبراهيم خلقي كان بامبو برايو إني تبو إيه تقول كلام نبيين كنت من قتل وزعتنا ولا ضربة فلو من شاء لو يأتي ونيما متالو قاجو سنتي قرات نجيزي أجر شكم تقوغد بشني أرغد إلا بيبتي قد شنكراب كده ما تبت تلفوز كما أفضل بشن قراني نمر رو خلق قيلا في جمرو لما يسو كديب سنان جيدل لكم قراني نمر رو سديسو اسديب مرو لم درو دي مرو سديسو رت جيدل لكم بشن كده اگر كي والمرة جيد فنما تندنا بطن جيدل لكم چيزة کرتے فبیل اللہ دے لولا فطرہ سے گجرہ فتشن درو ابراہیم اتبو بے اگر كي انکے جلن سوئے جیسن خلقی كان جبرين ابراهيم راجي لا أن الله رنا في عوتك كنا مزا وجبودا دي كنا ما وبودا دي السلا يقول نسلا نمتدي رفكاية كلا نو إبراهيم رسالي دي جيسا بعدين إسبتونا من نمتدي أو انتين كنا بربي وديا واتخذ الله إبراهيم خليلا ندى ريال كي إن اللي براسانك توبي أنا اللي نسخب خب مي سبيل نبونا وصوبتن كنقابة تنوبي ميو نمو سبيل أوقل أكوان قبطو بيدا بيتن قبطاب خلا يستينا تول ديتين دينو إبراهيم أنم تقتل لهم سب خفزا ساري ساري كيتين ديمت تخليل سكيت إن نبيل عدي نمو وانا خبط شودن دي كمو نبيل عدي مدي فتكتل بير عبدو جرول لنا فتكتير كي جيسا عبدو جرول لنس يو نرد نرجع على بي دبيل أولت نروبتو كافو مجري نولت كبان كافزو والقافلنا هي تربي بدقان جي جرا برا إبراهيم تركوش أدير غنين كايرا أرتقو باي مال سيرنا إبراهيم أدير عني غنين كالله جدير رابو فداك أتالله راجير كاك باك كمستي ساتي ويان سقران تكلروب أن كيست لتوية تربات تسبيح سيسا كيست تخريته إفدكان كلي ساتي بداران سكر كردوبي النان لا نو إفدكان كيسا يبين لابد النبي يقول حتى استخبر يا بولاك وبنبيوت دور مسلينة قالوا حرقوه قبع وانصروا أولا لا يكتبت أرجع يبوز
وانصروا آلهتكم فبيلي كيسني وخبرت إن كنتم فاعلين توصلوا ورجيس نجته خلقي بين ورموا سجين توان ابدان خلقي كم يجي يجري ورمات قدار وان طلع تقول يجي تقول لا لا فقران إنك كم سنجابة كنا باري جبدة يبتة بسنتة هيا قلنا وان من يا نار كوني بردا يبدتين لين خبا والسلام خبا ملي نجاي زارجة فلموني أنا مت متان الرسول على إبراهيم نبي الله إبراهيم بالدرا خبنا أملك خبنا نجاي سيدنين كلموني أتندان وأرادوا به شيدا والرسالة كان عانيين النمرود الجيشي ذا فقوم الاجتماع كيف الدنيا الرادة برسطون وجعلناه ورسل رب العزة والجلال وجيت ربي دي رب ورسول تسل الأخبرين ورجيسي ذكسار ورسول تسل ورجيسي من تنقول إيسان أكنا إبراهيم قرد سلام خلي سلام جلال ما إبراهيم أنتو كل ذي زارتان دول اللي وين سالي ذي قبل وجاء رب إبراهيم قبطاتني نبي الله إبراهيم عراقي ينجم لما تسروا مهاجروا هجرة رابطة موانجينا إن ضعفنس كان ولود مع لود برد الريك نتجيسه ولينرجل إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين لفظ بركاتك الخلقين قوم لكنا بركاتك لفظ ترجوا يستخرج شاموي عراقي ديمه فكا شامي ديم نبي الله إبراهيم نبغيني بس لما يجري عبد الله نبي الله إبراهيم عراقي ديمه نحر فرات كان خبتين نانين بس لما لغتي ورلفظني دبته بارئته أفانون ترجبانني فجاني لفظته أفان وكنا متلالته دبت أغرتا سورياني أفاني سيدنين كان إبراني سورياني إبراني دبته يجي الآن خبر يو دبته يجي جمع متلالة فكات جان تكبان كني نرجل فسيح نبي اللفتان قسي لو لفشامي دب لفرق كيسا إذا نبي لا إلودتي ولينجرا وليلفتان تكبسا وهبنا يمكن من بعد الهجرة يجي النهاجر كني له لإبراهيم نبي الله إبراهيم وأنه كنني إسحاق نبي الله إسحاق صار ركنني يعقوب اللي إسحاق نافلة كن يردرني قربان مثل قربان سادة لي عبيدوي قربان سادة لي رد الريب وركلمان كنني وكلا جعلنا صالحين والرفران والقدن ستجي نبي الله إبراهيم نبي الله إلوت نبي الله إنوح نبي الله يعقوب ودكاسمي نبي الله إسحاق وركن أبرانو ورددن فتوشي وجعلناهم إمامات تشي أنبيوت وجعلناهم وركن انتشي أئمة ورسلالة تشي يهدون بأمرنا أوامر جدين لنم خير جدين هاي كين لذا نمرون وحين إليهم والوانو تقدبر سنة وحي فعل الخيرات أخير كيلك الله يسين كبت توحيد دعوة وإقام الصلاة أول خير شيء صلاة تدل كنت وحيون وإيتاء الزكاة أكذكوري سيسين كنت وحيون وكانوا من بيت النبي لنا من الرب ودينا عابدي ونعابد عباداتهم ببجر تجد ولودناتيننا كنف لود النبي لا يلود حكمة وعلم حكمة يجي سنة تجنن بعدين أجل سلنا بذير وجد حكمة تجنن علمنا أسف صاحبتنا تجنن علمي حكمة ولين تجنن حكمة تفسير علمي سوري ونجيناه يسلنا باسي من القرية التي كانت تعمل الخبائث جد عمل ماما ليرة تخطى وجدتهم كن كيزا باسي صدوما إنهم كانوا قوما فاسقين ورزق كيسابات الزرجاء لكن كيساباتني وركنا ربي وديا كيسابي بدو كنا ربي رنجر وادخلناه لودنكين في رحمتنا جملة نحريس سيدين كيجا أنا ورن نحريس ليك كيجي نبي نمدي علمي نبي يقول بعد أخران لك تجري جنات إنه لمن الصالحين الدنيا قباء ورددا دربو ترى في صالحين دي ورنوح يسري كيجي نبي لا يلوت خو ونجيناه إن باس النبي لا إبراهيم لك إراقي في ثباتي لفشامي جيسي ولوطا مع لوط دي لوطي ولين هاجرا صار برجرا إلى الأرض التي باركنا فيها كيس بركيس من لفظ نيباسي للعالمين خلق ما بركاها به لفظ أرض الشام أرض المباركة ريبي تنبغين كي لفظ جامل أمدارك كيسا إذا رغري تولتنا مباسنين لنا وحبنا ملاكينو جدت جدت كاتو كارتيني فيها إذكي دياتو جرابتك جدت تركه وحبنا له نبي الله إبراهيم كني إسحاق بعد الهجرة ثلاثة نبي الله إسحاق كنيت ويعقوب إسحاق يسلي يعقوب سين إبراهيم جربل
نافلة يعقوب كنا مويت دريت ساقي سنت دريت معنا إساق اللي نمبس إبوسين سلبي نبي الله إبراهيم ترجت وكلا كمو ويور لما أنت الله اليوسيس أبراني جعلنا نتوكين صالحين ورزدن سدسي وجعلناهم مرة فران قديم من كان نبي لود نبي إبراهيم نبي إسحاق نبي يعقوب أكلنا تكين إنك ورد الله لك يهدون بأمرنا أمر كنو أمر غير نم قيل شك أوامر تيجي ولم قيل أوامر تيجي كذي أوامر تيجي نم قيل فلا تكره دلوا لسوما كره سوما لك كنبا تحجة كنبا قاتة هو حين إليه والروان تدبن فعل الخيرات هاي سين كيكي الله رموجه نمي سين ماي أجزين تسامر أقصده نمي سين سبلا تاي سين رولفا خير كيلتني بلا إكراما وإقام الصلاة خير كي إكراما تنتنك الرجل صلاة كجزين كيكي تدام دولت لكن كنا يجب نشر بونا فانتة كان بديله ليه كفانتة كان رسولا كم أمر كتيمان يلا دلو وانا كيسيل دلو وانا كيسيل صلاة العريس لا خير في دين لا صلاة فيه نبغي بني تميم قدين إسلامني فجاء الإسلام تنبيه وجيده تتدبر تكلمهم هذا نبريسان كده أقوم الناقر سيه وانقرن سيه كده نتر دري هيا أكل دري يلا كنيسة لاربان مجارة هيا كروان كرنا بقى فتان جلا هيا ورايو نم يعمل نمير دادو قدانوي أكنا فو وصلاة دينا سيسان قدو جالات فعل الرأس والعبقو متى باقيت أموان كيسان نخون سنجي مالي نم قدا كانت مثلا كيتي ودول ديبت وانو كيسا خون سنفكتي سنجلا بايس كده ما ربنك وانو إبين ومن خون ستا قبل إنجس وكانت وانو قلا جلا فكتي نونغلين نم قدا مدرب كايه ودول ديبس كانت حنجلا نونغلين أكنا أكن بيتره صلاة سنجلا نورا فتن صلاة سنجلا من الله يتو مرفوقات سنورا بعده رسول صلاة ثم نورا جلبو شهادة نورا جلبو انتي كلده وام معاملات خان جبه نورا جلبه صلاة سنجلا نورا فتن أبغي مالين جوابه بيتي جواب لا خير في ديني تخان خير تنو كيس انجر لا صلاة تزيد بلونو كيس انجر ونخير كتو كذل جراتو انجر كلام نبغي آخره ما يفقد من الدين الصلاة تزيد إيه لا خير في امر الله صلاة تزيد نمشي لك امر انجر تكذلات تغربت قالوا صلاة أفان كنا يقولي فعلى الرأس والإحسان تكتو لنيان ناي إننا أيدي والمرسلات المتون قبول وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون تركبوا بني تمين دو لك هذا مين دون دولة ورد لتاتي فيه خلاص فرقانين وقلاتي والمواحدين والملتقين وردفتات ايه اللي انكم فاتجينا لما نريد الله يعني يدابسا فلا تركز يجبدوا شريعتهم كي يجب ويستاء الزكاة زكاة النتا استراما إن كنتم بسر استرام وكانوا ورسوا النتا إلنا ويكن الرب عابدين والعابدتا ورسوا ورنعابده آتينانا كنو نبلودا نبي لا يلوتي كني آتينا وسنا جنب حكما وعلما حكمة علمي والإنجيل تتجني ونجينا إسكان باسد من القرية التي كانت تعمل الخبائث جيل عمل أمامها تختي وانا مامتو زدت تري ربي كان كي ثباتين وجهلات ورسولي دربا سلوما أقسم الدين سنتوني وانسينكم تيولين إنهم كانوا رسولنا تقوم السوء والراماتي فاسقين عمل لك ربي وديا كي ثبت فادخلناه نبي سنكبان كيكين في رحمتنا نحريس كتين كيكين إنه نبي لا يلوت من الصالحين ورزين سجرب بسجالة كنكيجي جنا فنات ترب والبرت ومنا والترادتي جنا وانا سأل الله بنما نافلة لكن وانا تنجبنا ما خيرية كنافلة النان ورول الترادتي نرب نوديان غرغري دوسي حكم جنات اللي نحريس كتين نمن فتي نحريسا ناتيت لين عذاب كتي نمن سينغبو فت سينغبا سنين لشمونا قبا قوتي تقبضني ومن المولي فالبيني غرغري جداد لعيفة قم كناتي زين ارجل إنم ججبا قم كامو غر إيمان كي تساح تي جنة تيرت أرجم خلاص أغلب أمو لعيفة جنة تي أغلب أمو جبارا نارتي زي إذا تتوقع مرسيسة قبل الليل انجر سيخو قباري إني مومل الرئ أبو التوحيد مني أبو البشر الثاني أبانا ما لم يسوي إمام مومل نبي لا ينوح ونوحا اذكر نبي نوح نبي لا ينوح إذ وقتي نادى إني من قبله نبي لا إبراهيم كان شوف دور ربي سيامت
ربي إني مغلوب فانتصر نبغي ربي في أنا ندبسة خلق أن تبرتي تدبر يجب سيلي شر ثمراتي لو ما رفضوا تدبر ربي جل ندبسة رب ندب فاستجبنا له كداسة يلاوان حتى من ستوات تجيزي غبتا فنجيناه إسكان باس وأهله ورسال باس من الكرب العظيم مصيبة قدو طوفانة عن دراباتي إسان غرقي كالدنيا غرقلتي كان دراباتي نبي الله يلودين والرساء ونمكلين سديدي والرس ربيسي ونصرناه إسان قارخا من القوم الذين وركان القارخا وركان الرئيسي قارخا وركان يلبو زريس البورد الذين كذبوا بآياتنا والرأيتين لطارس إنهم ورأيتي دارسون كانوا ناتي قوم سوء ورمينا بشركة فلسطين وبجر فأغرقناهم ورنب بسانين وبعد أجمعين أقول رسول غيرون بسانين آخر إذا ديبي الرب ونوحا اذكر نوح نبي الله نوح إذ وقتي اسمني نادى النيام من قبل إبراهيم قبل موسى وإبراهيم إبراهيم موسى سترجي النيام فبيني مغلوب فانتصري فيها فاستجبنا له شنو وانه يا مشيتا كان ابو مت قال هذا وجو مت لاغو بدنا كم تشري نجينا واهله شافوا باسلوب علينا متبعديسا ورسلوب سمباتي من الكرب الادي مصيبه برتو خلق لبا كبوت اندراباسي ونصرناه اسنا اركان من القوم الذين وإننا درس كان ذاك اركان يسير دبرتين بعدين الذين وركدوا بآياتنا ايتين دارس إنهم ورأي تاريسون كانوا نتاي قوم سوء فرمينا تاي ورسول فأغرقناهم نبسانينا أجمعين أقوى رجعين نتباتر وداود اذكر داود وسليمان داود ابن الله سليمان عم بيقول الله عم بيقول كان قبل فقال له وخبدي بيلي ولي وخب والنزم وبيا ولين خبدونا بدمدي برزالة ولين كبد دول النمدي درس تملي وعندي لما اللي قبا معجزة كيسين كبدو داود قولوا في شمبر اللي انجزانين سليمان اللي خلين سخرانين وداود اذكر نبيهم داود نبي الله داود وسليمان نبي الله سليمان إذ وقت والوجان من سنة يحكمان في الحرف جيسين حكم كيسين أورو حكم كيسين فرقه وشيدري حكم كي ورسلي كيسي إذ وقت حكم كورو نفشات اتبضان في الحرس يورس كيف غنم القوم والسكر اين سا اتبضان نفشا يجزي ندم بضا وريال كتنا بقول انجر كديبا ورودان كيني دو وما تكانتك كيني جانجا مالي تقجي تقولي نفشا ترد فرر وروسي اتبضان ورقان وروسي لا اختمتي أولون تا وركلا درا أولون تا آخرين تا وكنا نناتا نقدين لحكمهم حكمك ورسمين حكمني شاهدين نلهم درجة ففهمناها دبين منه قال سليمان نبي سليمان دبين قال وكلنا أتينا كمو كسليمان وكداودنا كدنه حكمه وعلم حكمك اللي تقلنا علم اللي تقلنا كمو حكمك علم اللي تقلنا وسخرنا مع داود الجبال داود ونقول سبل من قورول يقول سبل قورول ما القبط يسبح نيس ويلفت ثانيس ويلفت بناو جندي ربته قوروتنا تسغر قارة تسبيحت کی دنات ولينوم فتور دبي غروان والتايرة شمبر اللي نكتون اسقل تسبيحات وكنا نداتا نردو جام فاعلين نتكسكت نقولت نتكسكت يحدثي شمبر اللي ثم تاثر روك كيسر هو قل تسبيحات وعلمناه داود من اللي برسيزي صنعتا فوندن مدي برسيزي لبو سواني دا تنفوندن ما سي برسيزي تروحوي كوشي سبيلا كت ورانا انسينا كيدا تنكمل اقصى برسيزي لكم سني نداق ما اقصد اقصد لتحسنكم سني ذات تكسنين سني ذات وارجيات توجني وكان سني رفيس توجني من بأسكم على طول بأسي وانت لا يسورانا كاكي بالله وكاكا بانغا كاكي دغرا كاكا ورانا كني سني ضروري قال انتم شاكرون سنموتات ورنعمة الجنيب تنقلت ديبس ولسليمان سخرنا نادا ينجب لسليمان الريحة بالله سليمان اللي خلين سخره
عاصفة سيبوبة تجري إندم سيبوبة ثم بأمره فلديني تكن أكلني سنان دي برين الديمتين إلى الأرض التي باركنا فيها إسابير يجو أرتيفوتي لفشا متادريات إندم وجاني بريد ديبو فرلك اللي انتخلى كيرجل كما ترتيبوري بريد إندم وكنا بكل شيء عالم نناتان الرب مديان كوان كمو بيك اتقاب نولي قلت ربي مدين قال سلام سليمان يذكر أنك قرآن كي مبنو لي نولي جساني أركاقب كناي من أين نوياو جرامالي نوغل صدويل ما سبو سنكم نبتني كمالي نكم نبتني ومن الشياطين إسوان إذا ملي سكرني من اتمال سليمان وان سكر شيطان سكر شيطان كنو جيني سامال ما يغوصون له وربدي تلت سوف تشريف كبدي تنجوار تبلوغ كتا قروب لكذب وجيني بقدوتا وربدي كي ولنجر ويعملون عملا دون ذلك فقال اللين وجيوجيلة انتين قبطيت من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الذاتيات اعملوا على داود ايدي سنين مواقع سنين تجدو محرام مراقصي تسميلة مجارتي اگر تأيلي ورقدوتا مراقصي بركت جيلة ورقدوتا مراقصي فيعملون عملا دون ذلك انزل وكنا لهم مناتا عن غد وديان حافظين وركنا اللي نلت الراتب ندبي ساد يالمرورو نتملي شرطي سندم تودم كيديزي نلت الراتب سنبريك وزين نمدود كان هذا خبرنا نوعيتنا وخباتا نوني ربي ودا وداود اذكر نبي داود نبي الله داود وسليمان نبي الله سليمان إذ وقت وريمني يحكمان إسيلمان تحكم كيسين في الحرف أورو حكم كيسي قسين ورقر بعد الله أبورا خبه زرعي ورقر لين إنبا يجو أورين اتبافة الكنينيات إذ وقت حكم كي والرأس إذ قابت بيت نفشت فيه وأن كم ميريات فكيف دين الكنينيات غنم القوم ورتقرين إسي الكنين كم ميريات الكنين سنتر إنتان عنب كان إبوان كان جبتر جتي وكنا نناتان الرب لحكمهم حكمكي ورا حكم انصر شاهدي مبرجل ورحكمكي نبو رسول وركيتو حكمني كحكمني بالله نتمرجل نبي الله داود بس لما بيزق السيلاني نبي الله بيستغدود نبي تقواني دي لهم كناتي ووروتي يناتي خب خباتي دي قال لي بس ورين رقم على جاتي ہوگا ودو تنجر حكمكي كنافتو ملدني ورد ريكار ريك رفوده اور وروتي زي وروتي كيسنا انك جيلتي في وروتين عسل وروتين في ذلك في قرقال جيدو بين الإسكان وفت قال الإسكان قال لخوت وروتين سلكبت خطت أسلين وقلو نزيك كان جرقل حكم نبو سليمان مو بالبلدورسا يقول نمرد إذا قبانيو مالي زني مرد جارسي ودون نمر انتنا أبا أورو اللي دي مراني في أبا دي خالي أورو مراني في وفينا كان جرقل نوغا كتن أسنا ايه دشا أننا كلام دي إتنواسا أنا بقول لك وديا مرتيني أننا كريبي بكاتيو دي نكم بكات تكم دربا أكنا إيلان التلدي متى كجير متى بوليس بيت كجير رجال ليه لا وحين لا يجري مر لا غير يوجينا كنداج أبوتين أغرو ملك قاهي تنارك قبتوتي بريء إلا أغرو أتجرا قبلي آبوسو يغرو لام ندري جتنا جيت تلو جسوان سويت كرجال سواري جيني ورغرو له فورو سولا ولا تين كيت قبلي بيتجنني وري إيه خاله شيء سات تجرا قبلي حكم في ركعت ملك الكار إيه لم كناتني ولين كود قال أغرو كني بيكوتين أنتم تيا فقامنا سليمان أنو ترى حكم كينا كتب كان مرباسي وسكتا سوري أبو ريدا بدري يشيل أغرو لا إذا بدن جيت بدي بستني خب خبر يسني له أغرو خبرنا خوتا إداني كنكا ولا سنين ديا تابع بدري سينك تاول تلو ندوب بيزكان وبينو كذا أباد وداو إذا نفشت بي حجرين تبوباتي ميريات الكنين غنم القومي في ورات ورات أنت ميرياته أباد وكنا ناتان رب مدان حكمك وربرجي ففهمناها حقيقة محكمك نفهم في سليمان نبي سليمان تفهم وكلنا آتينا حكما وعلما وسليمان تفهم الله
لكن قال لنا حكمة دين برم جرتي بكره أكيد نبي بدو بته حكمة علمي بكذا لكم ما نبي بدو بته علمي أنتي شيء علمي بحكمة كل ما نرمى تعطين بكل إيرادكم عليه قال لنا علمي بحكمة من جرتي تفتح نتيجة وبدأ تتة كنقول إن شيء هو وسخرنا نلين جزري وكنا تقول كرامرو وسخرنا مع داود الجبال داود غورو قل لين جزي كو وده شمبر الله كذا غورو مال كبتري يسبحنا وجهنا كنا الكارتي كفور كان تسبيح قبل لو قلت تسبيح ذات هو يجدي وده شمبر الله قلت تسبيح ذات وكنا مناتا نذب فاعلين نتكست شمبر الزنيبي غورو تلي تسبيح في رديم تنو تزاعته رامنا بكي سوري وعلمناه وسمى اللي شيء كافر قال الله وانا الكتاب كان عطيتي يعني صنعة ومداف برسيز كان عم بنا وانا كان مداف كان عن سنو عتاب مو كان عن غري وانا كان مداف غري وان قولنا غري وانا جارني ربو سوى النميد ربو سلك وان سميد التنكيل كان نفكر كي التنكيل بني مداف لتحسنكم من بأسك ومن سنيد التنكيل على كل بأس وان ثلاثة ورانا وان ثلاثة ورانا نيسن قل له في نجيب كان زورنا روارتنين فهل أنتم شنتاتوا خلقوا ربي كان شاكروا ورسا غلط دي رسا ربي ودي غلط عادي دي عابد ولسليمان سخرنا نسخر لسليمان الريحة لسليمان الله اللي يسخر اللي ينسيزا كلهم رخاء يعني فات كيسا تغرطا كلين عاصفة تنى وجاقر إليه قلسة سابوا بين قبل انديمة وجاقر إليه سابوا بين ديمة سورة ترمي شبوبة كلمة ديمون نوتي موجل عاصفة تجري كل سيوكو من يوبو بكوس كمكانو بأرضو كل سكتي تين ديمتي بأمره أمر كي سليمان تكنين ديمتي أكمل تكنين لي أكنا ناندي بلا دقيقة كشي فتنا جيس لا أكي دقيقة سنت ديمتين أرتين لا إلى الأرض التي باركنا فيها وجاء نبوبة استعمالي ونبري لي أرضيات دي أو جسني ذي تسوي الرخلين جسنا كده سلام بتنام دبرتي دي كل إزجانا أرتيبونه لفظة كيسنتان يندو كل إزجان وكنا بكل شيء عالم وأنت تنتبه علمي تكمل الرب وجس سليمان كل إنسان سكره نبي الله داود يقولوا شكره سكره غير بيك وأن وركون ملك حكمة ما تنكيج يرتله ومن الشياطين شيطان وأن تجرا ما يغوصون له نبي سليمان يسأل كيف جرا ورنو إلى عنيه كانوا شقيفتين النين وربسال لكي وقبورو في جرجوات كيسا قبورو كذلك بالتابعي ويعملون عملا دون ذلك انتي لذلك